عارف ايه اخطر عدو ممكن يواجه جسمك؟ مش اللي بيوجعك ويخليك تصرخ، بالعكس هو العدو اللي ملهوش صوت وملهوش اعراض، قاعد بيسحب صحتك في صمت. في خرافة بتقول ان ضغطك لو عالي لازم تحس بصداع او زغللة او رقبتك تشد عليك، لكن الحقيقة تلت المصابين بضغط الدم المرتفع ما يعرفوش اصلا ان عندهم المرض ده. جسمك بيتعود بمرور الوقت على الضغط العالي فما بتحسش بحاجة، لكن من جوه الشرايين بتتدمر ببطء. تخيل شرايينك زي خراطيم المية، لما الضغط يعلى زيادة عن اللزوم ومن غير علاج القلب بيتعب ويتضخم عشان يقدر يضخ، عكس الضغط العالي ده. الكلى الاوعية الدموية الدقيقة فيها بتتدمر، وده سبب رئيسي للفشل الكلوي. والمخ فجأة ومن غير انذار ممكن وعاء دموي ينفجر فيه ويسبب سكتة دماغية. الحل مش سحر، الحل هي القياسات الدورية. ضغطك الطبيعي لازم يكون حوالي 80 ل 120. لو عديت 90 على 140 في اكتر من قراءة وانت مستريح يبقى لازم وقفة. مش لازم تحس بوجع علشان تروح الصيدلية او تجيب جهاز ضغط في البيت وتطمن على نفسك. الضغط العالي مرض غدار، بس السيطرة عليه سهلة جدا لو اكتشفته بدري. ما تستناش لما الوجع يجيلك، لان الوجع في الضغط العالي ممكن يجي متأخر قوي. اخر مرة قست ضغطك كانت امتى؟ وانزل دلوقتي قيسه واكتب لي في التعليقات طلع كام، وما تنساش تعمل متابعة ولايك. سلام.